عمي بسكينة كفيلك الله دجشه ونعل ابو لابو اللي يطلع وراه. وحق الله وكتبه ورسله. لا اعطيه اياه صحيحه وحده بقلبه ونعل ابو لابو اللي يطلع وراه. انا ما اعطيه اياه، خاف شوية ايدي ها يعني تزلق تجي بالصدر، مو هذا عار حجي ما يموت. اي فانا والوراي يكملون عليه، خاف هو بسبع ارواح، مو هذا حشاكم ويجي السامع العار شوية يطول ما يموت. حجي فحتى الوراي يكملون، حتى من نطب السجين احنا نخلص. اللي بحاجة فزعة يتنخى العراق، فيهم رجال الما تهاب المنية. التواصل هذا الاجتماعي. اللي حرق تاج راسه. شو توجه له والله رسالة؟ انا عوف رسالة اسالها لسلوان المملكة السامع الخايس ابن الخايس. انتم بالنسبة انتم العراقيين اللي عايشين هناك، انتم المسلمين اللي عايشين هناك، ايش بيكم عمي؟ عمي بسكينة كفيلك الله دجشه ونعل ابو لابو اللي يطلع وراه. عمي تعالوا انتم العراقيين او انتم المسلمين من كل الدول العربية، انتم اللي بالسويد، عمي ودوا لي دعوه، انا خادمكم مصطفى ابو اسد. ودوا لي دعوه وحق الله وكتبه ورسله، لا اعطيه اياه صحيحه وحده بقلبه ونعل ابو لابو اللي يطلع وراه. وحق الله وكتبه ورسله، لا اعطيه اياه صحيحه وحده بقلبه ونعل ابو لابو اللي يطلع وراه. شو يسوون؟ راح يقصون راسي سجن، ها اقول لك هو سجن، ها سجن وطالعين. الحكومة السعودية ايش راح تسوي لكم؟ تقص راسكم؟ والله. الله وكيلك سجن يسجنون كم فترة ويدزون الحكومة العراقية ونا تحير بيها الحكومة العراقية. انتم هنا النجف عارضين 100 شده، ها يا اخوي عمان اللي يختص من سلوان، عم لا نقول لكم انا خادمكم مصطفى ابو اسد، لا نقول لكم مو شده ولا هاي. عمي سلام ورحمة الله، استريح بكم. عمي شوفوا لكم هناك زلمة ودي لي دعوه، انطيه اياه صحيحات اثنين ماكو، الله وكيلكم حتى بسكينة عمية مو حده. كفو. تمام؟ وعلي. بقي بسكينة. هلا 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 اخوي هلا. بسكينة عمية انطيه اياها حتى مو حادة، ماكو خليه يتعذب شوي. طياه صحيحه ونعل ابوه لا ابو اللي يطلع ورا. سلمان موميكا، سلمان مدري مونيكا، مدري شو اسمه، قندرتيش حسب حشم نقول بس. الله بالخير يا اخوي. عمي هنا عندي انا عندي زلم عمي ببغداد، ربع ابو اسد، ربع ابو اسد اليسار الطائي، كتبوا عليهم بالفيس الله وكيلك ادز لي اثنين من ذول التفاق اللي عندي ينعلون واد والدي وانا على ابوه لا ابو اللي يطلع ورا. كفو. وهاي رسالتي لكل الدول العربية عمي. هسه احنا سفارة بالعراق ما عندنا، ها ما نقدر نقدم. انتم من يومكم الدول العراق فل على رئيس الوزراء، دولة رئيس الوزراء شحتهم. الله وكيلك لموا شوالاتهم صعدوا من العلاوي، ها نشحتوا من هنا. ما عندنا سفارة، انتم عندكم سفارة، تقدموا لي عمي لجوء، قدموا لي دعوه، اروح انا وياي اثنين بالتفاقه خمسة عمي، خاف انا اطيها غلط، اما وراي طيها صحيحه. الله وكيلك بنص قلبه ادجشه ماكو 5 دشات وشرط بسكينة عمية. الله وكيلكم بسكينة عمية، لا طلقه بالسويد، لاكو سلاح ولا اكو دقه عشاري، لا حجي سكينة عمية اجيبها حتى مزنجره حتى يصير عنده تسمم، وانا على ابو لا ابو اللي يطلع وراه. واقفين انتم الشعب العربي كله واقف هيك من هيك من مدري شنو هيك ويغلطون عليه. واخر السياج هيك زلمة ما بيكم تفاق، واخر السياج وطبط هي اثنين صحيحات بقلبه وانا على ابو لا ابو اللي يطلع وراه. وعم انا جاهز، انا مصطفى ابو اسد، اسكن ببغداد، ساكن ببغداد، تمام؟ على سريع الدورة عمي جاهز، ادز لكم الجواز، رتبوا لي الدعوة، وياي 5 اخذ، ليش اخذ 5؟ خاف انا ما اعطيه اياه، خاف شوية ايدي ها يعني تزلق تجي بالصدر، مو هذا عار حجي ما يموت. اي فانا والوراي يكملون عليه، خاف هو بسبع ارواح، مو هذا حشاكم ويجي السامع العار شوية يطول ما يموت. حجي فحتى الوراي يكملون، حتى من نطب السجين احنا مخلصين، وانا على ابو لابو اللي يطلع وراه. ورسالتي الى اخواننا المسيح، عم انتم عشتوا ويانا بالعراق، انا قبل يعني صار فد موقف وحقيقة نقذوا حياتي مسيح، كانوا جوارينا، هاي دخول الامريكان، تمام؟ انتم المسيح عم عاشرتونا، عم رفعوا دعاوى علي، انتم عايشين بالسويد، شو احنا ذبحوا ولدنا على مود الديانة المسيحية، وولدنا استشهدوا على مود اخواننا المسيح، حمسوه منا دعاوي، انتم بالسويد سووا عليه دعاوى عمي، هذا شوه سمعه الدين كامل، الديانة المسيحية مو هيك عمي، عاشرناهم، الله وكيلك برمضان هم يودونا فطور. وان شاء الله انا خادمكم عمي مصطفى ابو اسد، جاهز الله وكيلك، انا وربعي، ما اخذ هواي من ربعي، 5 نفرات ننطيه اياه صحيحات ماكو وشرط الا بالقلب، قلت لكم هذا عار ما يموت، نعطيه اياه بالقلب ونرجع. وكان الله وهي الدولة يتحير بينا، دولة رئيس الوزراء خوز زلمة وبغيره ويطلعنا. كان الله يحب المحسن في مال.